شوف معايا شنو غادي يوقع اثناء ضربات الجزاء بين المنتخب الجزائري والمنتخب الاماراتي. الحارس الاحتياطي ديال منتخب الامارات كيطلب من الطاقم التقني ديالو. شوف، وهذه هي اللي ما انتبهوش ليها الجزائريين، والطاقم التقني ديال الجزائر حتى هو ما انتبهش ليها. شوف معايا شنو غادي يدير. شوف، بغيتكم تركزوا معايا على الحارس الثاني، يعني الحارس اللي كان في الاحتياط ديال منتخب الامارات. شوف، انا ما عرفت صراحة علاش ما انتبهوش لها. شوف معايا، ها هو صيفطو غادي. شوف، هذا هو السر اللي خلى المنتخب ديال الجزائر يخسر. شوف، هذا هو القالب وهذا هو السر اللي خلى المنتخب الجزائري يخسر في كأس العرب في الربع نهائي أمام المنتخب الإماراتي. داروا لهم القالب في قنينة ماء، وعارفين بأن الحارس ديال المنتخب الجزائر كيرجع تما. شوف معايا وشوف ليا الحارس رجع للنفس القرعة وهزها.